أقول حبيبي خلودي قوم روح شوف العيال، خاف إنهم جوعانين ولا شيء، روح صلح لهم اندومي. حاضر حياتي. نادون يا صبا شبيك، شو أمهم شو أنت قاعد هون عم تشتغل للطعمين لأولادها؟ هيدي مرتي حامل بحفيد الشلفة تعبانة. وخير يا طير من حفيد الشلفة، ولك ما خلصنا زهقتونا من هالسيرة، اقعد هون وما تخدم حدا. ما بكفي إنه ما استقبلتني وأنا اللي جاي زورها؟ حبيبي خلودي أنا بخليك مع الماما يا عيوني، ها تقبرني. يا بيبي يا زيني بأمرك حياتي. No way. Oh my God. أنا ما عم صدق. ولك أنت شو عم تعمل أنت؟ ولك أنت قاعد هون كمان عم تعمل لهم فوق هيدا وكله خلطات وعم تشتغل لهم؟ ولا أنت شو قاعد عم تعمل؟ أنت قاعد خادم عندهم هون؟ ولا يا دعان ما ربيتك؟ أنا اللي ربيتك على الحلوة وعلى المرة وعلى الدمعة، ولا أنا اللي تشتشتك؟ أنا اللي غنشتك؟ أنا اللي عملتك رجال؟ ولك يا عيب الشوم عليك؟ ولك تفوق عليك؟ ولا أنت رجال أنت؟ ولك يا ريتني متت وما شفت عنها. وبعيد الشر أمي. ولك ليك رح تجنني. روقي حياتي، روقي. الله يقصر روقي أمي. خلص روقي. ليه دعان تربيتي فيك؟ ولا أنا برجف بلد؟ رجفتني رح تجيب لي الجلطة.